40 سفينة حربية ومعها سفن إسناد وأكثر من 20 طائرة مروحية روسية تركت الحرب الأوكرانية واتجهت باتجاه مغاير، فقد كانت على شواطئ المحيط الهادئ تنفذ تدريبات عسكرية أجرت خلالها أكثر من 300 تمرين قتالي في إعلان رسمي لتأكيد وجودها في المنطقة. الصين من جهتها كان وزير خارجيتها قبل مدة ينفذ جولة مكوكية في 10 دول دفعة واحدة في المنطقة بعد اتفاقية أمنية مع جزر سليمان في قلب المحيط. الصراع ينتقل من قلب أوروبا إلى قلب المحيط الهادئ، وهنا لا حديث يدور سوى عن الصواريخ والنووي. فماذا يحدث في هذه البقعة من العالم؟ في أواخر مايو الماضي خرجت صحيفة الجارديان البريطانية بتقرير قالت فيه: ما هي الصفقات التي تسعى الصين لتحقيقها في المحيط الهادئ؟ ولماذا يشعر الجميع بالقلق الشديد منها؟ في الواقع تلعب الصين في المحيط الهادئ دور الكبير النافذ، فتتحرك هنا لتوقيع اتفاقية أمنية وترسل وزير خارجيتها لعشرات الدول بهدف الحصول على اتفاقيات مماثلة تدخل جزرا تتبع للتاج الملكي البريطاني وتخرج من أخرى وهي في الواقع تدين بالولاء للمعسكر الغربي. الصين لطالما نظرت للمحيط الهادئ كساحة صراع قابلة للاشتعال في أي لحظة، فهنا يوجد أستراليا وأمريكا ونيوزيلندا ومعهم بطبيعة الحال بريطانيا، والصين هي الأقرب لتلك النقطة مع روسيا التي ترى هي الأخرى أن وجودها في المنطقة ضروري للغاية، وبما أنها من الدول الكبرى فلا بد أن يكون لها موضع قدم فيها، ما يحول المنطقة لساحة صراع عالمي. فعلى الرغم من كل الأحاديث عن التوتر مع بدء الحرب الروسية الأوكرانية، إلا أن توتر المحيط الهادئ انطلق مع بداية العام 2022، وذلك عندما تحولت طموحات الصين لواقع حقيقي. اتفاقية أمنية تمت بين الصين وجزر سليمان سمح من خلالها للجيش والشرطة الصينية بالتدخل في الجزيرة، اتفاق وصف بالمفاجئ للمعسكر الغربي، إذ أن أستراليا ونيوزيلندا تعتبر من الشركاء الأمنيين لجزر سليمان، ومعها دول أخرى في المحيط الهادئ بالإضافة للولايات المتحدة الأمريكية، ما يعني أن ذلك الاتفاق حول جزر سليمان لساحة صراع دولية. بكين من جهتها لم تكتفي بذلك الاتفاق، إذ أرسلت وزير خارجيتها ل8 دول خلال 10 أيام، وكانت تهدف من تلك الزيارات تأمين صفقة أمنية واقتصادية شاملة مع 10 دول في المحيط الهادئ، لتشكل بذلك طوقا أمنيا في المحيط، لتعود كل من أستراليا ونيوزيلندا والولايات المتحدة ليعربوا عن مخاوفهم من الوجود الأمني الصيني، خصوصا بعد ورود وثيقة مسربة كشفت عن إمكانية الصين إقامة قاعدة بحرية في جزر سليمان، ما يعني تثبيت تواجدها العسكري في الجزيرة. المحيط الهادئ البقعة الأكبر على وجه الأرض، إذ يمثل 30% من المساحة الإجمالية للكرة الأرضية، ويطل على 38 دولة في العالم، كما يتفرع منه عدة بحار هامشية أبرزها بحر اليابان وبحر الصين الجنوبي. يصفه المحللون بساحة الصراع الأمثل لحرب عالمية جديدة، خصوصا أنه يضم آلاف الجزر الصغيرة والكبيرة، بعضها دول ذات سيادة وأخرى تتبع لدول كبرى، لكن وبطبيعة الحال تحولت تلك الجزر ومع مرور السنوات لقواعد عسكرية للدول الكبرى مثل أمريكا وبريطانيا والصين. فروسيا على سبيل المثال في عز أزماتها حاولت مرارا إثبات وجودها في المنطقة من خلال التدريبات العسكرية أو حتى تعزيز قواعدها المطلة على المحيط الهادئ. أما أمريكا من جهتها فاعتبرت نفسها لسنوات الشرطي الذي يسيطر على المحيط بالكامل، إذ تعقد واشنطن العديد من الاتفاقيات العسكرية والأمنية والاستراتيجية مع أستراليا ونيوزيلندا وعدد من الدول الأخرى، تجعلها قادرة على التحرك من مختلف الدول المطلة على المحيط. إلا أن تحرك بكين الأخير هدد مصالح واشنطن على وجه الخصوص، ففي ظل الحرب الروسية الأوكرانية
تخشى واشنطن من انشغال معسكرها بالقارة العجوز وابتعاده عن منطقة المحيط الهادئ، وذلك تزامنا مع الصعود السريع لقوة بكين وتحركها في مختلف أنحاء العالم لتكون بديلا جاهزا لواشنطن. ففي ظل تصدع العلاقات الأمريكية مع دول الشرق الأوسط، ظهرت الصين كشريك مناسب استراتيجيا واقتصاديا على وجه الخصوص للعديد من الدول، وهو ما قد يحدث تماما مع دول المحيط الهادئ. المخاوف الأمريكية من نفوذ الصين لم تأتي من تحركاتها فقط، بل من اعتبارها حليفا رئيسيا لروسيا، ما يعني تمدد روسيا معها في المنطقة بشكل غير مباشر، لتعاد بذلك المواجهة المستمرة بين واشنطن وموسكو. فالمحيط الهادئ على اتساع رقعته، وعلى الرغم من اعتبار الكثير له نقطة التقاء بين الدول المتصارعة، إلا أنه في طبيعة الحال يشكل نقطة استراتيجية عالمية مرتبطة بكل المجالات. ففي المجال العسكري يمثل المحيط الهادئ محطة استراتيجية للولايات المتحدة لتوريد الأسلحة لدول العالم، وذات الأمر ينطبق على روسيا. أما الصين فيعتبر المحيط نقطة اقتصادية مهمة لها، إذ يعتبر منفذا لسلاسل التوريد الصينية، ما يساعدها على زيادة تجارتها العالمية أكثر. أما بريطانيا فتعتبر المحيط الهادئ ساحة مهمة لها على مستوى دول التاج الملكي البريطاني، إذ يوجد العديد من الجزر التي تتبع لرابطة الكومنولث، لذلك تعتبر أي اتفاقية تبرم مع تلك الجزر من قبل روسيا أو الصين تعد على سيادتها. ومع كل تلك المعطيات، يبقى الخطر الأكبر في المحيط الهادئ هو حالة التسلح النووي فيه، فدول مثل أمريكا والصين وروسيا تملك السلاح النووي، يضاف لها كوريا الشمالية التي لا يعرف أحد حجم قدراتها النووية الحقيقية، ما يجعل الحرب في المحيط نووية بالتأكيد، خصوصا مع محاولة دول أخرى الحصول على غواصات وأسلحة نووية منذ مدة، كما حدث في الاتفاقية بين أستراليا والولايات المتحدة في العام 2021. باختصار، تخشى كل دولة من نفوذ الدول الأخرى وتحاول التوسع أكثر في المنطقة، في ظل قلق دولي وحرب أوروبية لا يعرف موعد انتهائها، ما يجعل المحيط الهادئ نقطة رئيسية في أي حرب عالمية مقبلة.